غسالة الأطباق عندي معلومة مهمة جدا عنها. يا ريت لما نستخدم غسالة الأطباق ما نسيبهاش، ما نقفلهاش على طول. والكلام ده ينطبق على غسالة الهدوم برضو. ليه؟ أنا غسلت، بعد ما بغسل بلاقي شوية كده المجرى بتاع غسالة الهدوم فيه شوية مية، صح؟ اديها فرصه تنشف. لكن انا لو قفلت هعمل ايه؟ الميه دي هتعمل عفن، واجي في يوم ابص في الجلده بتاعه الغساله يا نهار اسود الاقيها كلها عفن اسود داير ما يدور، ولو جدعه بقى طلعيه مش هيطلع. فعشان نتقي شر ده ما ننساش نعمل دوره نظافه بالخل لغساله الاطباق وكمان لغساله الهدوم. ما ننساش نعمل دورة نظافة الخل دي ازاي؟ في درج الغسالة هتفضوا ازازة خل لتر مثلا، وتعملوا دورة عادية جدا فاضية يعني من غير حاجة، تخلوا بس تنظف الغسالة ونسيب باب الغسالة مفتوح. تاني بأكد الكلام بتاعي ده ينطبق على غسالة الأطباق وعلى غسالة الهدوم. نسيب الغسالة بابها مفتوح لتاني يوم بس، يعني أنا غسلت النهاردة غسلت أطباقي أو غسلت هدومي، سيبوه لتاني يوم. هاجي تاني يوم هبص هلاقي إن كل الرطوبة اللي كانت جوه دي نشفت، في حين ان انا لو كنت قفلت الباب كنت حجزت الرطوبه، منعتها من التبخير او اتبخرت داخليا جوه الحله بتاعه الغساله، صدى، ميكروبات، جراثيم، بكتيريا، عفن وحاجات وكمكمه، ريحه بشعه جدا. وكل ده هيحصل مش بالشرط دلوقتي، مش بالشرط بكره، بس على المدى الطويل هيحصل وهنوصل له.